الأمان من التعب والعذاب والهم اللي انت فيه هو الاستغفار. وما كان الله معذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. فأنت بقى تعبت وعايز حل، شغل الاستغفار. ساكت ليه؟ ساكت على همك ليه؟ يا جماعة ده سيدنا النبي يقول: من لازم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. استغفروا يا جماعة، يمكن ربنا يرفع الغمة ويفرج كرب الأمة ويفرج عنا احنا كمان. السلام عليكم، ازي حضراتكم؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. والله الخير كله في الاستغفار. ده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وهو من غفر الله، وهو الذي كان غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، معصوم كان يستغفر الله ويتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. احنا بنستغفر كام؟ نحن المذنبين، نحن العصاة، ولنا عند ربنا حاجات. عندك مشكلة في جسمك، مرض يعني، محتاج صحة، قوة، استغفر. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة. محتاج ايه؟ محتاج فلوس، محتاج أولاد، محتاج بنات، استغفر يا أخي، استغفر. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفار. ذنوبك تغفر بالاستغفار، إنه كان غفار. طب يرسل السماء عليكم مدرارا، عايز فلوس ويمددكم بأموال، عايز بنين وبنين، ده في الدنيا. أما في الآخرة ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. سيدنا عمر بن الخطاب يقول: والله لو نزلت صاعقة من السماء ما أصابت مستغفر. مش ممكن الإنسان المستغفر ده هيتعب، هيمرض، هيعاني من هم، هيعاني من غم، أبدا، لأنه في أمان من كل ده بسبب الاستغفار، بسبب الاستغفار. وربنا سبحانه وتعالى قال لنا في القرآن: ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما، يجد الله غفورا رحيما. وفي آخر سورة المزمل: واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. والله الخير كله في الاستغفار. يكفي حديث النبي: من لازم الاستغفار، وده معناه ان انت ما ينفعش تستغفر مرة، الزم، كتر، خلي عندك ورد كل يوم من الاستغفار. لو كنت عايز تشوف الخير والهم اللي عندك يزول والدين اللي عندك يقضى والكرب اللي انت فيه ينجلي ويروح وما يرجعش تاني ابدا، من لازم الاستغفار جعل الله له من كل هم، مش من هم واحد ولا اتنين ولا تلاتة ولا اربعة، من كل هم فرجا، ومن كل ضيق، مش من ضيق واحد ولا اتنين، مش من خنقة واحدة ولا اتنين، من كل ضيق مخرجا. مش كده وبس، ورزقه من حيث لا يحتسب. هتلاقي الخير جاي لك ما تعرفش منين، هتلاقي الرزق جاي لك ما تعرفش منين، هتلاقي نفسك قاعد كده وربنا بيفتح لك أبواب كانت مقفولة ما تعرفش اتفتحت ازاي، وانت كمان الخير هيجي لك والرزق. كل واحد ربنا هيبعت له رزق من حيث لا يحتسب، الرزق اللي نفسه فيه وزيادة. والله الاستغفار يا جماعة هو الكنز، الاستغفار هو الملاذ، الاستغفار هو اللي احنا محتاجينه دول، اكتر ذكر او اكتر عمل محتاجينه دلوقتي عشان نخرج من اللي احنا فيه، عشان خاطر ربنا يفرج عنا وعن أمة سيدنا النبي وعن اخواتنا. استغفروا يا جماعة لعل بابا مغلقا يفتح، استغفروا لعل الهم يزول، استغفروا لعل الكربة تنجلي، استغفروا لعل الله تبارك وتعالى ينزل علينا الرحمات ويرفع عنا البلايا والمصائب والكربات. استغفروا، زينوا هذا اللايف بالاستغفار، وانشروا هذا اللايف عشان خلي كل الناس معانا تستغفر الله سبحانه وتعالى، على نية ان ربنا يفرج كرب الأمة، على نية ان ربنا يكشف الغمة، على نية ان ربنا يقضي الدين، على نية ان ربنا يسعد الحزين، على نية ان ربنا سبحانه وتعالى يغني الفقير، على نية ان ربنا ييسر العسير، على نية ان ربنا سبحانه وتعالى ينزل علينا الخير ويرفع عنا البلاء والشر، على نية ان ربنا يصرف عنا الحسد والسحر. اللهم إنا نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم من نشر هذا المقطع فاغفر له كل ذنب واستر له كل عيب وأسعد قلبه وفرج همه واجبر بخاطره، إنك ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم.